يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. مرحبا بكم أيها السائرون إلى جنات النعيم، والمشمرون إلى جنات النعيم، والمشتاقون إلى جنات النعيم. مرحبا بكم في لقاء يتجدد مع موجبات الجنة، والحديث عن برنامج عملي يوصل إلى الجنة، حديث يشتاق إليه المؤمن. لما؟ لأنه يقول أحبها، كيف أن أصل إليها؟ هناك خطوات عند الله عظيمة يحبها سبحانه وتعالى. ما هذه الخطوات؟ وما هذا الانتقال؟ وإلى أين حتى أصل في الدنيا وعلى الأرض مكان يبلغني الله به أن أبلغ الجنان؟ إن الخطوات السائرة إلى بيوت الله. إن الذين يذهبون إلى بيوت الله ليؤدوا فرائضه هناك، وليناجوه، وليقفوا بين يديه، وليركعوا ويعظموا ويسجدوا ويدعوا، أولئك من السعداء، وخطواتهم عند الله تبلغ الجنان. في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا وراح. الله أكبر. إذا راح أي عاد بعد الزوال في صلاة العصر والمغرب والعشاء. أما الغدو فهو في النهار، ذهابه إلى صلاة الفجر وإلى الظهر. هذه الخطوات عند الله عظيمة، ومن كرمه جل وعلا أن الذاهبين إلى بيوته يعد لهم نزلا، والنزل مكان النزول، وقيل المراد به مكان الضيافة. ولذلك نحن في بيوتنا نضع غرفة للضيوف فنجملها، نعطرها، نحسن أثاثها، لأننا نريد أن نكرم الضيف. أنت ضيف الله، بما أنك تغدو وتروح إلى بيوته. هنيئا للذاهبين إلى بيوت الله، إنها بشارة بالجنان، بل وفي نزل في أعالي الجنان. الله أكبر. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال. كن أنت رجل وأنت الرجل، ويجوز للمرأة أن تصلي إذا أمنت الفتنة منها وبها. بل في الحديث الآخر: ثلاثة ضامن ربي لهم جل وعلا، هؤلاء منهم من خرج للمسجد. ما هو ضمان الله لهؤلاء؟ إن عاشوا رزقوا وكفوا، وإن ماتوا أدخلهم الجنة. من هم يا رسول الله؟ قال: منهم من خرج للمسجد فإن الله ضامن له ذلك، أي ضامن له أن يدخل الجنة إن مات. وإن عاش في الحياة رزق وكفي الهم، كفي الضيق. أي أن الذاهب إلى بيوت الله إنه يضمن في الحياة عيشة هانئة وعيشة سعيدة. ألم يذهب إلى الله ويدعو الله ويبكي بين يدي الله؟ هناك معاشر الأحباب يحقق الله الأماني والأمنيات. مسكين ذاك الذي لا يغدو إلى المساجد ولا يروح، خطاه ثقيلة. نقول: خطاك إذا ثقلت إلى المسجد فإنها أخشى أن تثقل
وألا تنقلك إلى الجنان. فسر في أجمل موكب الذاهب إلى الجنة عبر المسجد. اللهم اجعل الصلاة قرة عيوننا، ونلتقي في موجب من موجبات الجنة قادم. فإلى هناك. الحمد لله، ومرحبا بكم من جديد مع الموجب الثاني في هذه الحلقة الأولى. الموجب المراد به أن الله جل وعلا بمنته وكرمه أعطانا فرصة إلى أن نصل إلى الجنان، وأن نعمل أعمالا صالحات تحقق الإيمان. ولذلك من أسباب دخول الجنة الإيمان والعمل الصالح والثبات على ذلك. ولذلك يقول الحق جل وعلا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الآية: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وهذا من كرم عطائه لا من استحقاقنا. ثم إن العبد إذا دخل الجنة لا يريد أن يتحول عنها. هل يريد الإنسان أن يتحول من الجمال؟ هل يريد الإنسان يريد أن يرحل إلى الشقاء؟ يقول صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. أحد يقف على باب الجنة ويأبى أن يدخل الجنة؟ والله إن ذلك لأمر عجب. قالوا: يا رسول الله ومن يأبى؟ من الذي يقول إلا النار، إني أريد أن أحترق في النار؟ لا أحد. لكن الحبيب أخبر أن هناك أناس لا يريدون الجنة لأنهم يقفون على باب النار لعدم عملهم الصالح ونقص إيمانهم بالله ذي المنة جل وعلا. قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني دخل النار. بل إن بشائر الجنة للمؤمنين العاملين عملا صالحا من بشائرها عند الاحتضار: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. الله أكبر، إنها البشرى. لا تحزن على من خلفك. هناك أناس على فراش الموت يبكي عليهم الأبناء والآباء والزوجات، ثم تفيض الأرواح إلى رب الأرض والسماوات، وهؤلاء نبكيهم نحن، ولو كشفت قبورهم بكوا هم علينا، لأننا في الفاضحة وفي الغير باقية، هذه الدار الفانية. لذلك الإيمان أحبابي أعمارنا إنما هي أيام، ونحن في صالة اختبار. تريد الجنة، تريد أن تدخل الجنة فتنسى الآلام. بعضنا ينفق أموال كثيرة حتى يذهب للسياحة ليرى ويمتع عينه بالنظر إلى الجمال. إن الجمال كل الجمال في الجنان، والقبح كل القبح في النيران. فلا تعصي ربك فيغضب، ثم عياذا بالله يكبك من شفير جهنم ولا يبالي، وهو أرحم بك والله من نفسك، بل وأرحم من أمك. الإيمان، والإيمان قول وعمل واعتقاد، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، فازدد إلى الرحمن طاعة وقربا، وأتبع السيئة الحسنة تمحها حتى تصل إلى رب كريم جل وعلا يدخلك الجنة ولا يبالي. يا رب أدخلنا الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن.
الوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.